37 سنة كذب. بعد 37 سنة ما قدرت شيل شقفة من قلبي. بتقرر تعترف. 37 سنة يا ظالمة، وتكشف عن حقيقة. مين الولد تحكي؟ رح تخرب الدنيا. هيدا كله صار ونحن ما معنا خبر، كيف قدر يخبي علينا كل هالسنين؟ مش عارفة قعد ما رجعتني 37 سنة لورا. تقلب كل المعادلات. ليه؟ هول السراقين حرامية نصبوا بلادي. ولا نهار حسستني انك بي طبيعي مثل كل البيات. ابنك عم يجرب يقول لك بالمنيح 100 مرة انه ما بده يتجوز البنت اللي انت عم تلاقيها مناسبة. يعني خلينا نفكر بشيء يبعد البنت عن وسام. بحبك. بدي اقتلهم اثنيناتهم. وين اخذت بنتي يا كلب؟ وين اخذت؟ اخر الليل قلبي عم يتقطع عليه يا فريد. قريبا على ال MTV.